خوتي خواتاتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نعاود نتلاقاو اليوم تاني ان شاء الله، وعاود تاني اليوم تشوفوا حاجة جديدة وراهي باينة قدامكم. غادي نشوفوا اليوم l'importation، نشوفوا ال traitement تاع ال dossier تاع l'importation، و même temps نشوفوا la constatation تاع ال dossier تاع l'importation. وقبل ما نبدا غادي نعطيكم ال résumé على l'importation، كيش تبدا وكيفاش ال suivi تاعها وكلش. المهم l'importation، المهم الى entreprise publique، كاين sous-direction تاع l'approvisionnement، وهما اللي déclenchيو la commande تاع l'importation مع ال fournisseur تاعهم في l'étranger ولا privé. ولا كانت entreprise privée، باينة بلي المعلم هو اللي غادي négocier ويتفاهم مع ال fournisseur. المهم اول حاجة خصنا نشوفوا، الى راكم شفتوا بلي la loi finances تبدلت الدعوة خصوصا في l'importation. هي قبل كل شيء خصنا نشوفوا مع ال transitaire الى هذا ال produit يدخل ما يدخلش، le code tarifaire تاعه، dédouanement تاعه شحال، باش الواحد يدير حسابه تخرجه ما تخرجه. وكاين les entreprises اللي بسيف عليهم يجيبوا، كيما par exemple عندهم la matière première خصهم يخدموا بها، خصهم يجيبوا، ما كايناش هنا، ماشي متوفرة هنا، خصهم يجيبوها. المهم خلينا كما قال لك واحد من هذا الموضوع. حنا المهم اللي يهمنا ال traitement ال dossier، كيفاش ن déclenchيو l'importation. المهم هي كاين contrat fournisseur مع ال client، تاع ال client مع ال fournisseur، يتفاهموا ويديروا un contrat ولا une convention de vente بيناتهم. ال fournisseur يبعث له facture proforma، توصل هنا هذيك la facture proforma، يرفدوها يدوها la banque باش يحلوا لها la domiciliation تاعه. Bon، كاين deux cas، كاين crédit documentaire وكاين remise documentaire. غادي ن essayer نلخصهم لكم. Le crédit documentaire تتحلى هنا la remise، تحلى هنا ال crédoc، تحلى هنا في la banque، و la banque تاعنا تبعث la banque، و la banque تاعك تبعث la banque تاعه باللي فلان راح ال client تاعكم un crédoc هنايا، انا ال remise doc un crédit documentaire هنا عندي في la banque. وال remise documentaire، ال fournisseur يتصل ب la banque تاعه، و la banque تاعه تتصل تبعث ال dossier، ماشي تتصل، يحط ال dossier تما، و la banque تاعه تبعث هذاك ال dossier لل représentant تاع la banque تاعها هنا. Par exemple Société Générale تاعه تما تبعث la Société Générale لهنايا، وهما يتصلوا la banque هنا تاع ال représentant تاعهم تتصل بال contacter la banque تاعك، تعاود تبعث لها ال dossier وانت déclencher لها ال paiement بلا ما كي تجيك السلعة. هذه باينة automatiquement حتى ت vérifier السلعة تاعك وتشوفها على حسب ال contrat اللي بينك وبينه، الى تتوالمك ما توالمك، عاد باش انت تتحكم في ال paiement. المهم تعطيهم l'accord باش يشدوا la provision تاعهم، وباش وانت كي تحط له تحل لها la domiciliation هادي، automatiquement يرفدوا لك une provision، la banque يرفدوا لك une provision ب la facture proforma وبال coût change تاع ال devise، لا بالاورو ولا بالدولار. يرفدوا لك هذيك la provision تاع automatiquement ال comptable غادي تجيه un avis de débit من la banque باللي رانا حلينا لكم، رانا شدينا لكم une somme comme provision، كي شغل lettre de change لل fournisseur باش تخلصوه. ولا ما ي déclenchيوش ال paiement حتى تجي la facture commerciale وتجيك السلعة نتايا وتفوت في les étapes، كيما الا كانت produit alimentaire automatiquement يخرجوا جماعة تاع DCP غادي يديروا لها les analyses، و même temps ال fournisseur تاعك يبعث لك les analyses تاعها، يبعث لك ال certificat garantie تاعها، كاين dossier يبعثها لك. Bon، كي la constatation تاع la provision، عندك 542 débiteur à créditif مع الكريدي تاع 512، débité 542 مع 6 مع 512 مع la banque، وتخليه تما حتى تجي السلعة. دوك كي تجي السلعة، دوك نفوتو للسلعة ونوريكم les pièces تاعها وكاع، ونوليو كيفاش نديرو هذيك la créditif، نوريكم كيفاش ديروا هذيك la créditif. المهم نمشيو بلا ما نطول عليكم، نمشيو نشوفو ال dossier تاع l'importation. راه عندي un dossier هنا. Bon، كاين D3. ال D3 هادي، هذا ال dossier يعطيه لك ال transitaire D3. وتسمحوا لي ماهيش باينة مليح لخاطر اللي مسكانيا. شو غادي ن essayer نكبرها باش نوريكم كيف جاية ال D3. ال D3 فيها هنايا l'importateur، شكون هو اللي importa السلعة هنايا. هنا فيها ال fournisseur، شكون هو اللي غادي يبعث لك السلعة. هنايا في هاد le côté à droite، bon، هنايا la date وشكون هما الديوانه وكاع. هنايا تجيب le type d'opération، le type يا fonctionnement يا revente en l'état يا investissement يا matériel. هنا تجيب le type d'opération. شنو هي هادي؟ par exemple راهي fonctionnement، هادي هي pour la production matière première. هنا تجي هنا راه فيها FOB. هنا على حساب المفاهمه تاعك انت وال fournisseur، الا انت تخلص transport هنايا كي تجيك السلعة انت تخلصه ولا يخلصه هو لهيه، شاو ي facturer لك في la facture commerciale، يدير لك لتحت وي facturer لك. المهم مسالة هنا مفروغ منها. هنا تجي ال montant تاع la facture commerciale، تاع le prix تاع السلعه. رانا غادي نشوفوا la facture commerciale، ها هي la facture اللي بعثها لك fournisseur. ها هي، نكبرها باش تشوفوها. تجي كيما هاك. هادي من الشينوا باينه، راه جاية ب l'anglais. هنا la désignation تاع la marchandise، هنا ال quantité، هنا ال prix unitaire، وهنا le prix تاعها. ها هي la 175203، ها هي هنا تصيبها في D3 175203. وإلا كان هو ي facturer لك ال transport تلقاها هنا لتحت كيما انا داير FOB، بلي انت تخلص ال transport total FOB value، انت تخلص ال transport ما يديرهاش. واذا هو يخلص ال transport، فهمت معاه بلي هو يخلص ال transport، غادي يديرها هنايا، غادي يديرها هنا لتحت ويدير لك ال frais تاع ال transport تاعك. هنا في ال D3 راهم دايرين le montant تاع ال transport، ها هو دايرين frais، les fret، دايرين fret ودايرين ال montant تاع ال transport، ها هو la valeur تاعه en دينار، داير la valeur 200 2 millions 378 059,61. هنا تصيب le coût change تاع هذاك النهار تاع D3، ها ولا 78 159 50. دوك من بعد نوليو له. هنا ال total بال transport بال prix صعب بال valeur en دينار، valeur en دينار ها هي هنايا. هنا ال domiciliation تاع la banque اللي حليت له فيها l'approvisionnement تاعه. هنا عندك هنا صح le navire، شوالا البابور و le poids total brut شحال، ها هو هنا. عندك même هنايا ها هو le code statistique، هذا هو le code tarifaire تاع ال produit تاعك داك جايبه. هنا le poids net، هنا le quantité complet. هنا par exemple le poids net راهم دايرين 300 mille kilos، وهنايا quantité complète 300 sacs، pour sac je pense اللي فيه 100 كيلو. هنا تاني la valeur، تاني la valeur en دينار تصيبها هنا. وال D3 عاوتاني تصيب هنا في D3 هنايا la désignation تاع la marchandise، كاين deux colonnes، اذا كانوا deux produits يديروا لك هنا واحد هنا واحد هنا. هنايا la pièce jointe تاعها، la pièce document اللي جاية مع السلعه. هنايا عندك dédouanement، هنا دايرين 5%، هنا la base ها هي، وهنا ال montant تاع dédouanement، وهنا ال TVA، le taux تاع ال TVA. هنا la base، l'assiette كيما نقولوا هنايا، وهنا ال taux تاع ال TVA. هذه هي ال D3، وفيها عاوتاني هنايا ال D3 TVA، وفيها هنا dédouanement هنا 5% تاع الديوانه، وهنا ال total. la quittance تاع الديوانه، عندك تجي quittance تاع الديوانه واحدة اخرى باش انت ت préparer لهم الشاك، باش تخلص لهم الشاك. وهما الديوانه la plupart ي demander و un chèque bancaire. la quittance ها هي تاع الديوانه كي تجي، ها هي، نكبرها باش تشوفوها. هادو اللي راهم في ال D3، راهم في هادو les deux montants راهم في ال D3، 2 millions 868 تاع TVA و 803 581 تاع dédouanement. وهادو les taxes تاعهم، هادو les autres taxes تاعهم، ها هما هنا 35350 جاتك. ça dépend les taxes تاعهم دايرينهم هما. ها ال montant تاعك تاع الديوانه بال TVA ب les taxes تاعك بال dédouanement، هذا هو ال montant فيه 3 millions 707 764. هادي انت تروح دير لهم un chèque bancaire، un chèque certifié ولا chèque de banque. Bon، هاكا يجي ال chèque de banque، هيا l'avis تاعه مع عند la banque، ال reçu تاعه ها هو 3 millions 707 764. هنايا انت كي ديرة باش تخلصهم، وفيه هنا les frais de banque وهنا ال TVA، هنا la taxe وهنا les frais de banque. هذا هو الشيك تاع Société Générale، ها هو ال chèque de banque تاعهم. المهم نمشيو نشوفو دروك l'imputation باش تقبضوني غاية، باش تعرفوا. نمشيو l'imputation، ها هي. انت الحاجة الاولى في l'imputation شا تفوت؟ تفوت la facture تاع fournisseur، ها هي 382 مع 401. ها هي، حنا نشوفو غير 382 l'achat مع 401، ها هو 13 millions 693 778. هذا من جبته انا هذا ال montant؟ هذا ال montant تاع la facture تاع ال fournisseur ولا تاع D3. ها هي D3، تصيبها هنا في D3. ما تحسبش ال transport، تحسب خاطر انت غير غادي تخلص ال transport في الفوق. ها هو هنايا تصيبه في D3 هنايا، ها هو 175203، وها هو في la facture تاع ال fournisseur 175203، ها هو، وها هو هنا في D3، تصيبه هنا، تصيبه ها ال coût de change يعني تاعك اللي باش تفوت به l'imputation تاعك 78 159 50، ها وين تحطه 78 159 50، ودير هذا multiplié par هذا يعطيك 13 millions 693 778 88، وتفوت constater l'achat تاعك، هاي 382 مع 401، اللي ما فيها لا TVA لا والو. هادي première opération. ال deuxième opération تفوت la quittance الديوانه، ها هي هاي، هاد dédouanement تاعك 838 941، وال TVA تاعك 445 660، ها هي 2 millions 868 823. تصيبهم هنايا، تصيبهم هنا في ال D3 وين وريتكم قبيلات، هنا في ال D3 تصيبهم هنايا في زوج، ها هما، ها هي هنا ال montant، ولا تصيبهم هنايا وتزيد عليهم les taxes هادو، تزيد عليهم هاد les taxes، تزيد هاد les taxes تزيدهم هنا ال dédouanement 803، وال TVA تخليها لروحها خاطر ال TVA تريكيبيريها في 445 660، ها هي هنايا، ها هي، وتكريديتي الديوانه 401، تكريديتي الديوانه، وكي تخلصهم بهذاك الشاك تعاود تصولدي ال compte تاعهم، ال compte fournisseur مع la banque مع 512. هادي la facture تاع ال transitaire، ها هي اللي غادي نوريها لكم دروك. La facture تاع ال transitaire ها هي troisième opération، la facture تاع ال transitaire نفوتها، ها هي la facture تاع ال transitaire. سمحوا لي طلعت تاع، ها هي la facture تاع ال transitaire، هذه هي la facture تاع ال transitaire، نكبرها باش تشوفوها. Bon، la facture تاع ال transitaire ها هي كي تجي. كاين الصوالح اللي خلص les débourses، هادو les débourses اللي خلصهم عليك هو. Par exemple هنا راه مخلص علينا 100 payé à l'administration des douanes، راه مخلص علينا 36905، هو راه مخلصها، ماشي تا الديوان quittance تاعنا هادي اللي وريتها لكم، هادي واحدة اخرى هو خلصها، راه مخلصها في الفاتورة تاعه. غادي بصح شوالا يعطيكم la quittance، يعطيكم la quittance تاعها، غادي نشوفوها، ها هي la quittance تاعها، وغادي نشوفوا علاش خلصها. ها هي مخلصها هو ال transitaire مشيت عليه، راه مخلصها هو بال BO بالشيك تاعه، ها هي 8075 و 28830، تما كلشي طيح على حساب la facture تاعه 36905. كون نجمعوهم غادي طيح كيف كيف، طيح 36905. هنا راهي مفوسيه خاطر في ال montant ولات راه فوق ال montant chiffre total. هنايا دايرين redressement déclaration، راه ريدريساوه على ال déclaration، عندها une fausse déclaration ولا الله اعلم، je sais pas exact، mais redressement خلص pénalité، هادي pénalité خلصها بالديوانه. شنو كونستاطيو هنايا؟ 656 pénalité amende douane، ونفوتو 36905، ها هي. عاود. عنده خلص هادو sinistré règlement par transitaire. هادو les sinistrés خلصهم هو، بصح يكون عطانا la facture اللي كنت طلعتها انايا قبيلات. هذه هي normalement، هادو يعطيهم لك مع ال dossier تاعه، مع la facture تاعه. ها هو مخلص 19670 84، ها هو مخلصها هنايا ال transitaire، مخلصها بالشيك تاعه. ها هي 36000 19670 84، راه مخرجها لك هنا في la facture تاعه. ها هي 19670 84، ها هي les débours تاعه. وهنا راه مخلص 168000، هذه تاع ال transport اللي طلع لنا السلعة من ال port l'usine، ال stock تاعنا، ال dépôt تاعنا، راه مخلص 168000 تاع ال transport. هذه la facture ما راهيش عندي، ما نوريها لكم، تاع ال transporteur اللي مول ال transport، مول السينيات اللي طلع له السلعة. وهنا يخرج les frais تاعه هو، les commissions تاعه ها هما. وهنايا راه مخلص علينا هو 224575 تاع الديوانه وتاع CMA CGM وتاع ال transport، وال transport تاعها هو les honoraires تاعه ولا les commissions تاعها هي 50000، تما جاته 274575 84. هذا هو الشكل اللي نعطيوه له في l'imputation. هاش نفوتو l'amende تاع الديوانه ب 656، ونفوتو تاع CMA CGM 19670 84، هادو خص يعطيك les factures تاعهم. ونفوتو les frais transport 168000 تاني، هادو كاع يفوتو 386 à part l'amende اللي تفوت 656، خاطر amende هادي انا خلصتها تاع CMA CGM تفوت ب 386 38، تاع ال transport تفوت في 38، تاع les commissions تاعه تفوت في 38. ونسولديو le compte fournisseur تاع ال transitaire ب 274574 84 على حساب la facture تاعه اللي راه دايرها لنا. هاي la facture تاعه نشوفوها، هاي لا 274574 84. المهم هنا دوك المسألة راهي واضحة، normalement راهي واضحة l'opération. عندك à part l'amende اللي تفوت في 656، والاخرين كاع يفوتو في 38. من بعد بقات لنا دروك la facture تاع ال transport اللي راهي خرجت لنا في D3، ورانا دايرين FOB باللي حنا نخلصوا ال transport. ها هي هنايا، غادي نوريها لكم D3. ها هي هنايا le coût تاعها، ال contre valeur تاعها en dinars 2 millions 278 059,71. و la facture تجيني هنايا، تجيني عاوتاني مع ال dossier، يعطيها لي ال transitaire. هي ال dossier تاعها نروحه شوفوا la facture تاعهم. ها هي la facture، ها هي تجي كيما هكا تاع CMA CGM، كيما هاك فيها les frais manutention port تاع les conteneurs، هذيك تاع ال transport تاع البابور، les frais intervention في documentation، frais logistique، taxes. تجيها هي 2 millions 378. نكبرها لكم باش تشوفوها مليح، 2 millions 378 059 71 اللي راهي عندي في D3. ها هي تصيبها هنا في 3، 2 millions 278، 2 millions 278 059 71. ها هي 059 71، 2 millions 378. ها هي 2 millions 378 هنا في D3، ماهيش باينة مليح 3، 2 millions 378 059 71، تصيبها في D3 تجيك la facture روحها. À part اذا تفاهمت انت وال fournisseur هو يخلص transport اللي ما تجيكش هنا في D3، بصح تجيك في la facture تاع ال fournisseur، تجيك هنا لتحت باش كي déclencher له، débloquer له الدراهم تاعه، تخلصها معاها. هذه هنا تفاهمنا درنا FOB، حنا نخلصو، تجيك هكا، تجيك هنا في D3 وتجيك هنا تجيك la facture روحها انت تخلصها. وهذه ال TVA، ال TVA تاعها، وها هو الشيك تاعها باش تعمرها لهم 2 millions 605 350. وها la constatation تاعها 2 millions 573 350 hors taxe، وها ال TVA. وهذا ال montant total تاع الشيك هادي تفوت 386 445 660. هادو les factures، هادي la facture ما راهيش عندي، هادي تاع entreprise de portuaire تاع مؤسسة الميناء، يا تاع الجزائر يا تاع وهران يا تاع عنابه يا تاع جيجل يا تاع ال port. المهم هادي تاع مؤسسة الميناء، يخلصوا les frais de relevage gardiennage تاعهم، يخلصوا. جاتني facture، la facture ماهيش عندي مسكانيه، ما نوريها لكم. جاتني هنايا 1 مليون 411 hors taxe 239 991 تاع TVA. هاد TTC 1 مليون 651 703، ها هي 386، وهاد TVA وها ال fournisseur تاعها. هادي la facture تاع l'assurance تاع السلعة اللي درتها انا، اللي جات في البحر، اللي جات في البابور. هاي les frais d'assurance TVA، ها ال dossier تاعها، la quittance تاعها، غادي نوريها لكم. ها la carte ندير l'assurance ب la carte، ها la police، كبرها باش تشوفوها، ها هي police d'abonnement facture maritime، ها هي 6206 13، وها ال TVA تاعها 890، وها la constatation تاعها تفوت حتى هي 386 380 10. ها ال TVA وها ال fournisseur تاعها، وكي تخلصها او كتصاوب ال fournisseur، هذه مسالة مفروغ منها. هنا le coût d'achat، le coût d'achat فيه كاع les 38 تاعي، كاع les 38 تاعي يجو هنايا total. هنا تجي quantité reçue، وهنا quantité le coût unitaire تاعها. Le quantité reçue، le coût d'achat divisé par quantité reçue يعطيك le coût unitaire. وهذه تاع ال règlement، الوقت اللي فوتت له الدراهم اللي خلصته، ما جاتني السلعة وخلصت لها، déclenchit لها الدراهم. Bon، ها ال montant devis 100 275 203 اللي راه في D3 وراه راه هنايا، يعني باش déterminité هنا راه في la facture تاع ال fournisseur وفي D3. ها ال coût change نهار اللي فوت لها انا الدراهم، ها شحال قامت له en dinar en devise. هادو les frais de banque، وهذا produit change، خاطر علاش le coût نهار اللي فوت لها الدراهم كان طايح على ال coût نهار تاع D3. هنا ها شحال كان 78 159 50، وهنا كان 77 66. درك نمشيو نشوفو la constatation تاعها في PC Compta. PC Compta راني فوتهم انايا غير باش نلعب لكم خفيف، راك شايف، باش نفوت لكم la constatation لكم خفيف. نحل ال dossier. Bon، تا l'importation ماذا بيك دير journal spécial، journal achat étranger. ها هو journal achat étranger، تفوت فيه غير les importations تاعك. La constatation تاعها نشوفوها في la saisie خير. ها هو achat étranger، ها هي هادي هنا الاولى راه فايته la facture تاع fournisseur 38 مع 401، 38 مع 401. هادي la facture تاع الديوانه 38 445 TVA مع 401. Bon، انا مش نعطيكم les secondes directes باش نتوما تفهموا. Ça y est، 386 100 445 660 تاع TVA. هاد الديوانه، هاد الشيك تاع الديوانه ولا la quittance تاع الديوانه، هادي تفوت ب la quittance تاع الديوانه، هادي تفوت بالفاتوره تاع ال fournisseur وال D3. هادي la facture تاع ال transitaire، ها هي عندي 38 386 200 386 200 386 200 656. هادي l'amende تاع ال quittance تاع الديوانه اللي خلصها. ها ال fournisseur تاع ال transitaire، le compte تاعه 401. ومن بعد هاد les 401 تاع ال fournisseur تاع الديوانه وتاع ال fournisseur، هذوك تصولديهم بال règlement، كي تخلصهم تصولديهم. هادي la facture تاع CMA CGM تاع ال transport، ها هي 2 مليون 573، وهاد TVA تاعها 31991، هاد الكريدي تاع ال fournisseur تاعها. هادي la facture تاع ال port تاع مؤسسة الميناء 386 400 445 600 401 330، fournisseur تاع مؤسسة الميناء. وهذه la facture تاع l'assurance 386 445 660 و 401 360. هادو les 445 660، هادو TVA كاع تريكيبيريهم تاعك في les ventes كاع ريكيبيرا. يبقى لك 386، تصولديه باش تصولديه ب 32. يعني هنا نصولديه ب 32، autres approvisionnements. Autres approvisionnements، ها هو، ها le coût تاعي 18760 764 73، وراني مصولدي كاع les 38 تاعي، هادي تاع الديوانه، هادي تاع ال transitaire، هادي تاع ال transitaire، هادي تاع CMA CGM، وهادي تاع ال port، وهادي تاع l'assurance. راني مصولديهم بال coût d'achat تاعي وندخل la production وندخلها لل stock تاعي بال coût d'achat. La marchandise ندخلها لل stock تاعي بال coût d'achat. هادي c'est une matière et fourniture 382، autres produits، autres approvisionnements. هاي انا غير à titre exemple، راني فوت لكم هاد la constatation، فوتها غير باش à titre exemple. يبقى لي ال règlement، راني نفوتها غير هنا. ال règlement تاع ال fournisseur، راني فوت لكم غير ال règlement تاع ال fournisseur. ال règlement تاع ال fournisseur كيما شفنا هنايا، على حساب l'avis de débit تاع la banque. كي يجيك l'avis de débit تاع la banque باللي تاع الدراهم، غادي يفوت لك كيما تعطيك le coût change وتعطيك le montant، فيها le montant en dollar ولا en euro، وفيها le coût change تاع النهار اللي خلصته فيه، وتعطيك la valeur en dinars تاعك، شحال راه le compte تاعك، شحال ديبيتات لك le compte تاعك، تجيك l'avis de débit وفيها les frais de banque. يبقى le produit change ولا perte de change ولا gain de change ولا perte de change، انت تديتيرمينيها باش ديتيرمينيها بين هادي وهادي، وعلى حساب le coût تاني. الا كنت في D3 78، هنا كان عندي 78 159 50، وهنا في l'avis de débit نهار اللي فوتوا لها الدراهم 77 66، باينه بلي عندي un gain de change. ها كي تفوت l'opération تاعها في la constatation تاعها، نصولدي ال fournisseur تاعي 401 fournisseur étranger 13693 778، كيما راه فايت هنا، ها هو 13693 778 88، ها هو ال fournisseur تاعي، ها هو. وعاودك نكريدي، نعاودك نديبيتي les frais de banque، ها هما 79 333. عاود نديبيتي ال TVA تاع les frais de banque تاعي باش ريكيبيريها، راه عندي l'avis de débit. عاودك ب la banque 512، نكريديتي fournisseur بهذا le montant، نكريديتي les frais de banque، ونكريديتي تاني 512، عاود نكريديتي ال TVA. انا علاش نخدم كيما هكا؟ باش نخلي ال traçabilité باللي هادو les frais de banque هادو في 3 512، باش نخلي ال traçabilité بيني وبينهم. يبقى لي هاد l'écart اللي بين ال constatation وبين ال règlement، هذا هو ال gain de change، نفوته في الكريدي 87 759 18. وإلا كان عندي perte de change، غادي نفوته هنا 700 656، perte de change غادي يفوت لي في ال débit automatiquement، يفوت لي في ال débit هنايا. خاطر علاش؟ La différence بين la constatation تاع ال fournisseur وبين ال règlement، ال règlement un taux ولا ال constatation un taux. نظن باللي هنا مساله راهي مفهومه. والمهم هذه هي la constatation تاع ال dossier l'importation، ال traitement تاعه، وريت لكم كاع les documents، وهذه هي la constatation تاعه. ونظن باللي حاجه سهله، ماشي حاجه واعره. يبقى لنا pour تاع l'investissement، importation تاع l'investissement. نوريكم هنا un exemple. ها l'investissement، هادي ligne de réception راهي فايته في 215، هادي بال coût تاع D3 كيما فهمتكم، بال coût تاع D3. هادي هنايا 400، هذا ال fournisseur ها ولا 25 مليون 122، هذا ال montant تاع ال fournisseur. هنا ال quittance تاع الديوان، هادي ما فيهاش بزاف وما فيهاش حتى TVA، خاطر جايه ب l'ANDI. L'ANDI ما عندكش dédouanement، ما عندكش TVA. La plupart les investisseurs تاعنا كي يجي راه دروك يجيبوا l'importation تاع ال matériel ولا تاع l'investissement، راهم يجيبوه ب l'ANDI. ما فيهش الديوانه وما فيهش ال dédouanement. كتشوفوا 60,000 ماشي حاجة كبيره، غير les frais تاعهم وما فيش الديوانه. La facture تاع ال transitaire ها هي، و la facture تاع les manutentions ها هي. هذه هنايا راه جايه بفراد ال fournisseur، هو اللي خلص ال transport. اش ما راهش فايت ال transport، متفاهمين مع ال fournisseur، ندخلها له في la facture. علاش هنا ما راش مفوتين ال transport؟ راه كاين هنا غير فاتورة حاجة خفيفة تاع CMA CGM. هادو غير كاش حاجة زيادة زادوها فيها، فيها 78,000، هذا ما كان شي حاجة كبيره. المهم هذه ال transport داخل في la facture تاع ال fournisseur، وهادو des cas réels. وهاد taux change، وهنا عاوتاني عاد عنده produit change بين هنا le coût شحال كان؟ 122 440، هذه بالاورو، وهنايا راه 122 695 في ال détroit 695 10، وهنايا 122 449، راه طايح. علاش؟ خرجت لها gain de change، ها هو gain de change. À part هنا d'investissement، هنا تفوت investissement 215، هنا في الديوانه تفوت 215، هنا ال transitaire 215، وهنايا 215. هادو ماذا بك les 215 تجمعهم كي تفوت la constatation، دير ال total تاعهم، ها هو le coût d'achat 25,122، وهادو هنايا éclater هم. هنا نظن بلي راكم مفهومه la constatation. تفوت هنايا 215 بال total، وهنا ال fournisseur تفوته بهذا le montant. هنا par exemple 215، فوت 215، نمشيو PC compta خير وقيله، ولا هنا ولا هنايا نفوتها لكم هنا، لكم تشوفوا هنايا خير. نكبر لكم هنايا، نفوت 215 تاعي في ال débit، ها هو ال débit، راه عندي ال débit، فوت 215 400، نفوته هنا بال coût، نفوته بال total هذا بال coût d'achat تاعي، وراني لامه هنايا. هذا يفوت ب 215 215 400، ومن بعد هذا يفوت في ال débit، ونفوت les TVA تاعي. كيما هنايا عندي TVA 440 تاع CMA CGM، ها هي نفوتها هنايا 445 445 660 عاوتاني في ال débit، ومن بعد ن créditer ال fournisseur 401، ن créditer بهاد le montant 25,122 435، créditer بهذاك ال montant هذا. شي دقيقة، بال montant تاعه، ونعاود ن créditer les autres fournisseurs تاعي. كل fournisseur نروح الديوانه، نروحها هنا ب 60,000 تاع الديوانه، عاود ن créditer هادي تاع ال transitaire، عاود ن créditer هادي تاع CMA CGM. وهذا كون ندير ال total تاعهم هنايا يطيح لي 25,353 452 30، ها هي l'imputation تاعي 25,353 30. وكون وعاود هنا في ال fournisseur في ال matériel ال crédit، عاود تدزها هادي، ن débiter هذا ها هو بال coût d'achat، ونزيد له ال TVA اللي مخلصها هنايا هادي تاع 8000 ديال récupérer ها، خاطر باش l'investissement يدخل لي بهاد le coût، ما نجيبش éclater كل وحده نروح انا الديوانه وكاع. L'investissement هذا خصها c'est un investissement باش ن appliquer l'amortissement تاعه وكاع. غادي يكون ندير ال total تاعهم عاوتاني هادو نطيح في le même total 25,000. عندي هنايا حاجة راني ناسيها، 25,353 60,000 78,000 25,353. هنا le coût normalement هذا هو le coût تاعي. عندي هذا plus هذا 60 000، عندي plus هذا 92 000، عندي هذا 25 252 968. 25 353 452، وهنايا 25 353 452. هنا راني غلط في حاجة. 60 000، 92 000، هنا نفوت 78 000، هنا ما نفوتش 78 000، هو يفوت 78 000. اللي ناسي هذه اللي راني ناسي، علاش ما طاحتش نيشان؟ هاي لا طاحت لي 23 353 452. هاي لا équilibrات لي la pièce comptable تاعي. نظن بلي راكم فهمتوا كي شغل راكم خدمتوها معايا. دوك راني نخدمها وكي شغل راكم خدمتوها معايا مع هاد l'erreur اللي طاحت لي وكاع. كي شغل راكم خدمتوها معايا، راكم فهمتوها. Normalement l'opération نجمع هذا وهذا وهذا وهذا، ها هما، à part TVA اللي ما نجمعهاش خاطر récupérيها، ون constater 215 400. TVA ها هي 25353 8103 90. هاد TVA ها ال total تاع la pièce تاعي. وهنا ن solder les fournisseurs تاعي. هذا ال fournisseur étranger يبعث لي السلعه، هذه الديوانه، هذه تاع ال CMA CGM، وهذه تاع ال transitaire، وهذه تاع ال CMA CGM. ها هي 78 000، ها 92 000، ها 60 000 تاع الديوانه، وها ال fournisseur étranger تاعي. هذه هي l'opération تاعي نفوتها في PC Compta وندير journal d'investissement ونفوت l'opération تاعي. Débit ن débiter 215 400 بهذا ال montant. علاش ن débiter بال total؟ خاطر باش يدخل بال coût تاعها، شحال قامت لي هاد ال investissement. وكاين حاجات اخرى، كي الا ما جاونيش بزاف كيما هادو نقدر نفوتهم service و charges، ولا نقدر نفوتهم charges service ونفوت ال investissement بهاد le coût تاعي. وهي de préférence تفوتها بال coût d'acquisition تاعك، شحال نقام لك، احسن باش ت appliquer l'amortissement تاعك واحسن. Normalement هذه la bonne constatation، والله اعلم. المهم نظن باللي راكو قبضتوا شويه، قبضتوا. المهم l'importation كيفاش la constatation تاعها. وثاني بالمناسبه انا كنت خدمت un fichier sur Excel، programme باش تجيرو l'importation تاعكم ساهل. غادي نوريه لكم دروك، راه عندي في ال groupe، اللي بغا ي téléchargerه. يعطيك les données ساهلين. ها هو، عندك هنا ت saisir numéro ال dossier تاعك، هنا ت saisir la date تاعها، هنا le produit تاعك هو هو، la quantité اللي جبتها، l'unité de mesure carton ولا كيلو ولا. هنا ما تخربش، وراها بالبيض هذه كاع ما تخربش، هذا automatiquement تلقاهم بالعين، ما تبقاش ت saisir فيه. هنايا ت saisir le montant devise تاع D3، هنا ال coût تاع D3، عاودك هنا ال total يعطي لك اوتوماتيك بين en valeur، le contrepartie تاع en valeur شحال. هنايا le coût تاع le taux cours تاع البنك، تاع la banque، ت saisir هنا، عاود يعطيه لك هنا. هنا ت saisir les frais de banque تاعك، شحال les frais de banque تاعك. وهنا ت saisir numéro de compte تاعك، les numéros de compte تاعك على حساب les opérations اللي عندك. هنا par exemple ال fournisseur 38، ال fournisseur شكون هو ولا facture. وهنا يعطيك le montant direct، يجيبها لك بال coût تاع D3، يجيبها لك هنا اوتوماتيك. كي تعطيه le coût تاع D3 وال montant devise يجيبها لك هنا direct، calculer لك هنا. هنا عندك 386 500 ديوانه، la quittance numéro تاعها. هنا ت saisir ال dédouanement، وهنا ت saisir ال TVA تاعك شحال. هنا عندك la facture تاع ال transitaire، ها هي la facture، transitaire شكون هو و la facture ال numéro تاعها، وهنا ال hors taxe، وهنا ال TVA. اذا كان عندها TVA تيزيا، ما عندهاش فوت غير hors taxe، تخرج اوتوماتيك. هنا تعطيك لها هنا تاع ال port، هنا OPG entreprise port Alger، راني داير Alger، داير هنا تاع الغزوات Alger. هنا ال numéro تاع la facture، هنايا hors taxe وهنا TVA، وهنا تاع CMA CGM. عاودك ال numéro تاع la facture، la désignation facture numéro، هنا ال hors taxe، هنا TVA. كي تكمل تقول لها enregistrer. كي ت enregistrer ال tableau de bord عندك هنايا، هنا عندك l'opération، عندك كاع هنا بال numéro dossier، la date، fournisseur، désignation، unité de mesure، au même temps يعطيك l'imputation تاعها. ها هي l'imputation، هنا تعطيه غير numéro dossier، par exemple dossier numéro 2، تيجي هنا تعطيه numéro 2 ودير entrée. هنا مانيش نفوت ال numéro 2، كان نفوته يجيبها، نفوت غير un un. هنا غادي نبدل، غادي نعطيه 2، ها غادي نعطيه 2. Bon، كاين حاجة قبل ما نعطيه بان enregistrer 2، غادي نرده لل un، نوريكم هاد الحاجه. هنا راه جايب لي gain de change، هنا ال numéro dossier، هنا la date، ال fournisseur شكون هو، ال montant devise، ال cours تاع D3 شحال، وال contre-valeur تاع D3 ها شحال. هنايا ال cours تاع la banque شحال، contre-valeur تاع la banque شحال بالدينار. هنايا يقول لك لا gain change ولا perte de change. هنا les frais banque اللي تيزيهم، هنا l'unité de mesure، quantité reçue، وهنا ال coût d'achat par unité. هذا imputation، هاد ال fournisseur على حساب numéro de compte اللي عطيناه نتايا هنا ب la saisie، ها هما هنايا عطية 38، les 38 ولا les 401، يعطيهم لك automatique les 401 300 fournisseur étranger، 401 500 frais douane، 401 frais transitaire، fret et frais تاع ال CMA ولا CMA CGM ولا le PA تاع entreprise de port Alger تاع ال port مؤسسة ميناء الجزائر. هنايا CMA CGM، هاد débit crédit، هاد كريدي، هاد TVA، هاد ال hors taxe، هاد TVA، هاد ال hors taxe، وهنا ال TTC. هنا imputation يعطيها لك complet. هنا l'imputation تاع l'entrée en stock عاوتاني يديرها لك اوتوماتيك، يجيبها لك، يسولدي لك les 38 تاعك كاع هادو اللي هنايا، يسولديهم لك مع 30 تاعك. وهنايا ال règlement تاع ال fournisseur وتاع la douane، ها هما. ها ال fournisseur 627، هنايا عندي services bancaires assimilés، هنا gain de change، هاي لا 766 80، ها 512، ها la banque. عاود هنايا ها ال douane Alger، ها la banque، ال règlement تاعهم. هنا ال transitaire، ها la banque. عاودك هنا تاع ال port مؤسسة الميناء، وها la banque. وعاودك هنا ال CMA CGM، ها la banque. هادو les règlements تاعهم، وهنا les constatations تاعهم، ها هما les constatations تاعهم. وهنا l'entrée en stock. وثاني دير aperçu، تشوف l'imputation تاعك، ها هي l'imputation تاعك، ها هي l'imputation تاعك، ت imprimer ودير suivant. deuxième imputation فيها l'entrée en stock وال règlement. هادو تقدر تخدم به وتيريهم وتكرافيهم مع ال dossier تاعك وت constater في ال PC comptable، les écritures تكونستاتيهم في ال PC comptable و ça y est. ويبقى لك ثاني عاوتاني هنايا، يبقى لك ال dossier هنا عاوتاني محفوظ. Bon، كاين حاجة اللي قلت لكم عليها، par exemple غادي نديرو هنايا perte de change. هنا راه عندنا gain de change، باش ندير perte de change هنا نشوف le taux تاع le cours تاع la banque. هنا راه عندي 122 222، هنا غادي نطلع le cours، غادي نعطي هنايا par exemple 130، ها هو عطاني différence de change 155000. كي نمشي نشوف ون enregistrer، ندير deux ون enregistrer، نمشي la commande، l'imputation تاعي، ونعطيه deux، ها هو جاب لي، ها ولا جاب لي perte de change. و même la constatation تبدل لك هنايا، ها هي perte de change ولا 666 perte de change automatique تبدل. وإلا كان عندك gain de change عاوتاني تبدل لك. انا الاولى فيها gain de change 1، ها هي 80 ولات زرقاء، وهنايا ولات في الكريدي، ها هي ولات في ال crédit gain de change، ها هي ولات 766 gain de change. نعاود نوريكم تاني deux، ها هي deux غادي تبدل هنا، ها هي تبدلت هنا، تبدلت هنا. و la constatation عادك تبدلت هنايا، هاي ولات 666، ولات في ال débit. تبالونسي لك الروحه، يبالونسي لك l'écriture. وباش تفيديه ساهل، ها هي تمشي غير هنايا تقول له vider le fichier، ها هو تكليكي على هذه vider le fichier. وباش t'enregistrer، ها هي دير nouveau، يعاود يولي كاع من الاول. ها هي ولا لي كاع من الاول. غادي نردها لكم باش تفيدي، ها هي ساهل، تمشي هنا la commande، ها ولا نفيدي. هنا يعطيك كاع les références ب les libellés، كلش كاع les montants، كاع كلش كاع لي سيزيتهم يعطيهم لك، كاع اللي راكم تسيزيهم هنا يعطيهم لك. وكي دير هنا nouveau يفاصيلك. هنا درك راهي خاويه، ها هي خاويه. غادي نقول لها enregistrer، كي يمشي enregistrer، ها هي، ها ولا جابها لك. غادي نفيديها، ها هي vider، ها هي. نظن ساهل، يساعدكم غاية في الخدمة في l'importation، يساعدكم اللي باغي télécharger ولا اللي ما عندهاش يتصل بيا نبعثها له، ماشي مشكل. وباش عاود دير nouveau، ها باش تفاصي كلشي، ها دير nouveau، ها كلشي تفاصل، تعاود تسيزي من جديد، ها هو كلشي تفاصل. المهم ان شاء الله تكونوا فهمتوا، واللي ما فهمش كما قال لك الواحد يتصل بيا، ماشي مشكل، رانا تحت امركم في اي وقت. و قبل كنت نشوف على les commentaires باللي les comptables ما يوروش. انا اللي باغي نبلغ رسالة لهاد les comptables اللي يعرفوا واللي متمكنين وعندهم كما قال لك واحد خبره، ماذا بيهم يتهلاو في هاد les stagiaires وهاد الناس les comptables اللي رانا داخلين يتعلموا جدد. ما فيها والو، ما فيها حتى حاجه، خاطر déjà هو en plus حنا ما نعموش، ماشي كاع les comptables ما يوروش، وماشي كاع les comptables المتمكنين وعندهم تجربه ما يوروش. بصح انا باغي نبلغ لهم انا رسالة ونعطيهم نصيحة في سبيل الله، ما غاديش يخلد في هذه الدنيا، واش يدي معاه يدي معاه غير واش قدم في حياته في هذه الدنيا. هذه صدقه جارية ما فيها والو. الا قبضه يعطيه نص ساعة ولا ربع ساعة ولا قال ها la constatation هذه، كيما انا درك انا كنتو معايا درك وريت لكم la constatation ب les pièces كل واش فيها، كاع خسرت معاك ساعة ولا نص ساعة وريتك واش فيها، ما فيها حتى حاجة، ما فيها حتى مشكل. خاطر كنت نشوف des commentaires بزاف انا في فيسبوك وفي كاع les groupes عندهم هذا الاشكال، بصح ماشي كاع، انا ما نعممش، ماشي كاع les comptables. انا شنو نقول، هاد les comptables اللي ما يوروش الله يهديهم، ولا راه خايف على بلاصته قول له ما تخافش على بلاصتك، بلاصتك اذا راه كاتبها لك ربي والله واحد ما يديها لك، ما راش كاتبها لك ربي تطلع للسماء السابع وتهود والله ما راك قاعد فيها. شي ينفعك ينفعك كي توري الواحد تجمعه قدامك وتصحى وتوري. وثاني نطلب ثاني بهاد les stagiaires عاود ثاني يسقسيو هاد الناس اللي يتعلموا، كيما حنا ما نقدوش نعرفوا شي خاصهم، بصح كي يسقسيني نوريه. قال لك زوج ما يتعلموش، اللي يستحي واللي متكبر، هادو زوج ما يتعلموش. اللي مستحي ما يتعلمش، واللي متكبر يقول لك اودي انا راني كافي، راني متعلم وما خصنيش، هذا ثاني ما يتعلمش. ماذا بهم يسقسيو، وكاع رانا نتعلموا، كاع كيما رانا نتعلموا، رانا في الميدان كيما قال لك رانا فايت 20 عام ولا 25 عام والحمد لله ومازال رانا نتعلموا. راه كل خطره قانون وكل خطره حاجة جديدة وكل خطره procédure، وراكم شايفين وكاع هكاك وكاع هكاك ورانا نتعلموا. وعلى هذه انا بغيت في التالي انا كملت وعادك تفكرتها وليت قطعت، تسمحوا لي، بغيت نبلغ هذه الرسالة للناس اللي متمكنين وعندهم تجربه وراهم يسمعوا فيا باش يتهلاو ويبلغوا هذه الامانة. والله العظيم والله العظيم والله العظيم الى صدقه جارية ليهم، والله العظيم لا هذه اللي تنفعهم في الاخرة، والله ما تنفعهم حتى حاجة، وما يكونوش انانيين. وحنا ما نعموش، ماشي كاع les comptables اللي عندهم تجربه دايرين كيما هاك، ماشي كاع، ما نعموش، كاين اللي ما شاء الله. بصح حنا هاد الرسالة نبلغوها للناس اللي ما يبغوش يعلموا خوتهم، ما فيها والو الا قبضت خوك ولا اختك قال له دير واحي، هاشا كاين هاشا كاين، عطيها l'imputation، عطيها تفوت les achats، عطيها تفوت les ventes، عطيها l'état de rapprochement، وريها قيديها بشوية منا حاجة بحاجة بحاجة. تكون تحبس ال bilan تاعك قال رواحي راني غادي ندير les amortissements، les amortissements غادي ندير l'analyse des comptes، ها هي ها كيش ندير، ما فيها والو، ما فيها حتى حاجة. نظن غادي نحبس ال bilan تاعي، ما فيها والو. لا قبضتها نعطيها تخدم، قال انت arrêter ال bilan، قال هاش تحبسي لي، قال حبسي لي l'état 104، قال لا مانيش عارف. ما فيها والو، حاجة بحاجه، كاع تعلمنا وكاع علمونا. هو déjà تعلم، هو زاد معلم، جا تما وبقى يخدم ويحبس ال bilan، ما كايناش كاع. هو déjà تعلم، هو déjà طاح في ناس علموه، كيما علموه يعلم، ما فيها والو، ما فيها حتى حاجه. وسمحوا لي على كل حال، وكما قال لك واحد نعاودوا نختموا: اشهد ان لا اله الا انت سبحان اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. اشهد ان لا اله الا انت سبحانك ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.